قد تكون حلوله عند طبيب الأسنان. ربما العنوان غيجيكم شوية غريب، لأن التساؤل غادي يكون شنو هي علاقة تقويم الأسنان بعلاج الشخير، وما دخل طبيب التقويم بعلاج حالة كتندرج في الصميم في تخصص الأنف الأذن والحنجرة. الجواب عند دكتور هشام نور الدين، اختصاصي في أمراض اللثة وزراعة الأسنان، واختصاصي في تعويض الأسنان وأمراض تطابق الأسنان بالرباط. صباح الخير دكتور. صباح النور أخت جيهان، صباح النور المستمعين الكرام. مرحبا بك دكتور. ويمكن تساؤل كبير اللي كيتسالوا المستمعين، هو الشخير عاده كنربطوه يعني باختصاص ديال الانف والحنجره، وكنساو يعني دور طبيب الاسنان ولا تخصص طبيب الاسنان في علاقته في حلوله في علاجه لهذا المشكل هذا. حقيقة أن الشخير يعني عادة الناس كتمشي عند طبيب ديال الأنف والحنجرة أو الاختصاصي في المشاكل التنفسية، وقليل فاش كيفكروا في طبيب الأسنان. حقيقة أنه الشخير يعني هي حالة غير خطيرة، ولكن في بعض الحالات هي كتكون مزعجة للأقارب والناس وهي معاناة بعض الشيء، يعني شوية فيها يعني اللي كيشخر واللي حداه واللي مرافقه. نعم دكتور. ممكن حتى يؤدي إلى أمراض أكثر خطورة، منها توقف التنفس خلال النوم، اللي ممكن يكون يعني حاد وخطير، ويقدر يؤدي حتى إلى أمراض جد خطيرة، منها المشاكل القلبية والمشاكل ديال التنفس. يعني كاين أمور أخرى اللي ممكن تحصل. فمن ناحية احنا احنا في جميع الحالات قبل العلاج من الشخير، فاحنا كأطباء الأسنان خصنا نتحققوا أنه الشخص ما كيديرش توقفات للتنفس حادة أثناء النوم. فهنا احنا كنرجعوا قبل ما كنعالجوه إلى طبيب أخصائي في التنفس أو في الأنف والحنجرة. دائما كنعرضوا المريض على الطبيب الأخصائي، باش إذا كانت حالة ديالو حادة وخطيرة كيبدا يعالجوا الطبيب المختص هو الاول. ولكن في اغلبيه الحالات كتكون الحاله غير خطيره ومعتدله، وممكن يتعالج عن طريق اجهزه اللي كتدار عند طبيب الاسنان. فاول شيء انا باغي غير نذكر انه الاسباب المحتمله ديال الشخير هي اللوزتين اذا كانوا كبار، يعني الحلقه اذا كانوا اكبر من المعتاد، الحجاب ديال الالهاء، يعني الالهاء ديالنا في مؤخره الالهاء ديالنا اذا كانت طويله اكثر من العادي، اذا كانت ثمنه يعني الانسجه الدهنيه اللي هي حول الحنجره حتى هي كتكون زائده من العادي. كذلك لسان ذو حجم كبير ايضا تخلق هذا المشكل هذا. فاحنا بعد تنسيق مع الاخصائي يعني تتكون المكافحه ديال الشخير عن طريق جهاز اللي هو تيحمل الفك السفلي واللسان الى الامام، وهو على شكل جبيره بلاستيكيه ناعمه اللي تم ارتدائها في الليل، ويبدو كهذوك وقيات ديال الفم عند الملاكمين بحال هذاك الشكل، غير هي انعم وشكلها الطف. فهذا كيزيد من القطر ديال الجهاز التنفسي وكيسهل مرور الهواء، واذا تيقلل بشكل كبير من ظاهره الشخير. طيب دكتور، فالدراسات كلها يعني اثبتت ان استخدام هذا الجهاز نعم يعني كيحسن من الاداء ديال هذا المشكل هذا. الدور ديال الطبيب، طبعا طبيب الاسنان الدور ديالو هو اول شيء هو تيقرر اذا ما كانت حاله المريض كتوافق استخدام هذا الجهاز اول شيء، والشكل ديال الفم ديالو الاسنان ديالو كتاخذوه بعين الاعتبار. نعم. ثانيا تيشوف واش شنو هو يعني تيختار الجهاز المناسب. نعم. وهو اللي تيركبه، هو اللي تيعدلو، وهو اللي تيفحص دوريا المريض مره في السنه باش كيشوف ان الجهاز دائما في حاله جيده وكيؤدي الدور ديالو بشكل سليم. طيب واش هذا الجهاز فيه انواع هناك يعني نوع؟ كاين انواع، حقيقه كاين انواع. على كتختلف من شخص الى اخر. نعم.
نعم. طيب كتصنع في مختبرات صناعة الأسنان على ما أظن دكتور؟ كتصنع بعض الأجزاء منها فهي مصنوعة من طرف يعني مراكز معروفة في الخارج كتستوردوها، وجزء قليل هو اللي كيتصنع في المراكز في المغرب. نعم. ملي كيتوقف استخدام الجهاز يعني نهائيا، واش كيرجعش خير أم دكتور يعني كيمشي؟ اكيد انه يعني الشخير يعني هذا الجهاز كيوسع من المسار ديال الهواء في قلب الحنجره، وما تيخليش الانسجه تضيق على هذا المسار. فحقيقه انه الانسان اذا زول هذا الجهاز فهو معرض انه يرجع يشخر نعم من جديد. يعني خاص يعيش مع هذا الجهاز دكتوري وتعيش معه. يعيش، ولكن احنا عاوتاني في نفس الوقت احنا كتكون نصائح. نعم. منها السمنه خصنا نقص منها التدخين. نعم. النمط الغذائي كذلك. النمط الغذائي خاصو يحسن منه. نعم. فاحنا بشكل عام يعني كتواكبوا المريض على كل المستويات وعلى جميع المستويات. كنصحوه على جميع المستويات، والجهاز كيجي كمكمل. نعم. في هذا الموضوع هذا. معك دكتور ان شاء الله طيله هذا الاسبوع غدا ان شاء الله غنتكلموا على لي زافت او تقرحات الفم، كذلك مشكل اللي كتعرفوا مجموعه او لا يعني الاكثريه ديال الناس. كذلك غنتكلموا على نظافه حامل جهاز الفم او الباغيه كدكتوره ولا السلوكه. نعم. يعني الناس اللي عندهم الاسنان مركبين اسنان ثابته او طيب. اسنان اللي هي متحركه. والجمعه ان شاء الله غناخذوا هاد ربع ساعه باذن الله غنتكلموا على العادات والسلوكيات الخاصه بنظافه الفم وكذلك بالحفاظ على صحه الفم. شكرا لك دكتور هشام نور الدين، اختصاصي في امراض اللثه وزراعه الاسنان، واختصاصي في تعويض الاسنان وامراض تطابق الاسنان بالرباط. خليناك على خير.